السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميز في الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالمادة ديال لا كونطابيليتي أناليتيك. إن شاء الله غادي نكمل لكم السيري دي زيكسيرسيس الخاصة بالمادة ديال الكونطابيليتي أناليتيك. دابا غندخلو لشابيتر جديد اللي هو الشابيتر الثاني، هو ديال لا هيرارشي ديكو كما قلت لكم. من بعد ما خدمت دي زيكسيرسيس في لي شارج ولا كونطابيليتي أناليتيك، دابا غننتقلو للشابيتر الثاني هو لا هيرارشي ديكو. في لا هيرارشي ديكو غنخدمو لي ديفيرون كو، غنحسبو لي ديفيرون كو ونحسبو الريزلتا اناليتيك ديال لونتربريز، سوا تكون انتربريز كوميرسيال ولا انتربريز اندستريال، سون ليتيليزاسيون دي شارج انديريكت. غنخدمو غير بلي شارج ديريكت، يعني ما غاديش نخدمو بالطابلو ديال لا ريبارتيسيون دي شارج انديريكت، غنخدمو بلا شارج انديريكت، غنخدمو غير بشارج ديريكت. دونك مفهوم. دونك هنايا غنخدمو دو كا. بروميير كا هي الكا ديال لونتربريز كوميرسيال، و دوزيام كا هي الكا ديال لونتربريز اندستريال. في هذا الاكزرسيس ديال اليوم غنخدم لكم ان شاء الله الكا ديال لونتربريز كوميرسيال. دونك اون انتربريز كوميرسيال شنو كدير لونتربريز كوميرسيال؟ لونتربريز كوميرسيال كدير 3 اوبيراسيون. كدير لاشا ديال لي مارشانديز، من بعد كدير لوبيراسيون ديال ستوك ديال لي مارشانديز، كتستوكي هاد لي مارشانديز، ابري كدير لو ريفوندر ديال هاد لي مارشانديز كتبيعهم. دونك هادشي اللي كدير لونتربريز كوميرسيال. دونك حنا في لي كالكيل ديال لي كو ديال لونتربريز كوميرسيال ولا كالكيل ديال الريزلتا اناليتيك غنخدموهم في 4 ايتاب. دونك بروميير ايتاب هي غنكالكيليو لو كو داشا دي مارشانديز اشوتي، من بعد غنديرو لهم ستوك، يعني غنديرو لانفونتير بيرمانون دي ستوك دي مارشانديز، من بعد غنديرو الكود روفيان يعني الفونت، الكود روفيان دي مارشانديز فوندي، و انفان نحسبو الريزلتا اناليتيك. دونك هادشي اللي غنديرو. دونك هنايا غنشدو واحد ليكسيرسيس. L'entreprise Marjan organise une comptabilité analytique mensuelle. Pour le mois d'octobre, le chef du service comptable vous demande de calculer le coût de revient des réfrigérateurs importés. Donc, maintenant, les informations, les données, les عطاونا achat du mois. شراو فيها 1000 appareils اللي هما des réfrigérateurs à 4200 dirhams l'unité. شراو 1000 appareils ب 4200 درهم l'unité. Chaque réfrigérateur demande 150 dirhams de frais de transport et 25 frais de contrôle de réception. Donc, كل réfrigérateur يعني كل unité ولا كل appareil كتحتاج 150 درهم ديال الترونسبور، 25 درهم ديال الكونترول ديال الريسبسيون. ستوك او ديبي دي موا، ستوك ديال الاول ديال الشهر. دونك عندنا 250 اباراي ا 5200 درهم. عندهم في الستوك القديم 150 ريفريجيراتور. دونك شحال الكو ديال هاد لي ستوك ديال الانيتي؟ الكو ديال الانيتي هو 5200 درهم الانيتي الوحده. الفونديمون باعوا 200 اباراي ا 6000 درهم l'unité. Les représentants commerciaux reçoivent 50 dirhams l'unité vendue. Les frais de publicité supportés pendant le mois est de 24 000 dirhams. Donc, كل appareil كتحتاج واحد 50 درهم ديال لي فري دو فونت، زائد لي فري دو بيبليسيتي اللي هو توتال 24000 درهم. دونك غنخدموا هاد لي دوني هذا، ركزوا معايا مزيان باش السؤال الاول. كالكيلي لو كو داشا دي ريفريجيراتور. دونك نحسبوا لو كو داشا ديال هاد لي ريفريجيراتور. دونك لو كو داشا طابلو تيكون بحال هكا. حنا هاد لي دوني نساو عليكم بحال اللي ما كاينينش. شوفوا نتوما غير هادشي. دونك اول حاجه كنديرو هنا كنديرو لي بري داشا دي مارشانديز اشوتي. دونك شنو هاد المارشانديز اللي عندنا هنايا؟ هاد المارشانديز هما هاد لي ريفريجيراتور. هاد لي ريفريجيراتور سو سون دي مارشانديز. دونك هما اول حاجه كندير لي بري داشا دي مارشانديز اشوتي. دونك هنا كتبتها. دونك لا كونتيتي هي شحال الكميه اللي تشرات. غنمشيو لاشا دي موا. اشا دي موا شراو 1000 اباراي ولا 1000 يونيتي بشحال الوحده؟ 4200 درهم. دونك ها هو كونتيتي 1000، لي بري يونيتير شحال الثمن ديال الوحده؟ 4200 درهم. المونطون هو المونطون توتال، فالور توتال. دونك غنشدو 1000 نضربو 4200 يعطينا 4,200,000 درهم، زائد لي فري داشا. لي فري داشا هما هادوك الشيء ديال الترونسبور ديال الريسبسيون ديال الكونترول. دونك لي فري داشا فيهم جوج، فيهم ديال الترونسبور فيهم ديال الريسبسيون كونترول. ترونسبور شحال قال لك؟ 150 درهم لينيتي. هما شحال شراو؟
شراو 100,000. شحال ديال الثمن الوحده ديال الترونسبور؟ 150 درهم. دونك 1150 هي 150,000 درهم. بالنسبه للكونترول ريسبسيون راه شراو حتى هما 1000. شحال خسروا على الوحده؟ 25 درهم. يعني 1000 25 عطيني 25,000 درهم. دونك هنا غنديرو كود اشا ديال ريفريجيراتور اشوتي. هنا ديما كنديرو راه ما كنجمعوش هادشي، هاد لي فالو غادو ديما هنا كنديرو الكونتيتي اشوتي. الكونتيتي اشوتي شحال تشرات؟ 1000. دونك هنا ما تحاولوش تجمعوا هادشي، ديما حاولوا تخدموا تجمعوا لي مونطون. طريقه سهله، غتجمعوا هاد لي مونطون هما الاولين، نعطيكم 4,375,000. غتشدوا هذا تقسموا على هذا، يعني 4,375,000 نقسموا على 1000 يعطينا 4,375,000. راه الا جمعنا 4,200 و 150 25,000 تعطيني حتى هادي، ولكن راه ماشي ديما كتصدق انك تجمع هادو تعطيك هادي. هنا راه هاد المره صدقات، ولكن من الاحسن ما تبقاش تخدموا بها لان تقدر ما تصدقش شي مرات. دابا غنشوفوا في الكود غافي ما غاديش تصدق لينا ديك الطريقه. دونك مفهوم حسبناها. دابا هذا هو لو كود اشا ديال هاد لي ريفريجيراتور اشوتي. يعني كل ريفريجيراتور شحال طلعت ليهم التكلفه الاجماليه ديالها. راه كل ريفريجيراتور كل انيتي كل اباري طلعت ليهم 4,375 درهم. راه داخل فيها الفري دو ترونسبور وداخل فيها الفري دو كونترول ريسبسيون. واخا هو شراوها ب 4,200 درهم الوحده، ولكن هادوك لي فري راه زادوا لنا في ليكو. دونك مفهوم. دابا هاد لي ريفريجيراتور اللي شراو شنو غيديروا لنا؟ يستوكوهم. دونك يعني خصنا نديرو لانفونتير بيرمانون دي ستوك. هذا هو الطابلو ديال لانفونتير بيرمانون دو ستوك. تيكون عندنا ستوك انيسيال، اونطري، توتال، سورتي، ستوك فينال والتوتال. دونك لي دوني عندنا اول حاجه كنبداو بها بستوك انيسيال. ستوك انيسيال هو ستوك دو ديبي دو بيريود ولا ديبي دو موا. شوف داكشي اللي عطاونا ها هو ديبي دو موا. الكونتيتي 250 والبخي انيتير الثمن ديال الوحده 5,200 درهم. دونك ها هو ستوك انيسيال لا كونتيتي اللي كانت 250. شحال الثمن ديال الوحده؟ 5,200. دونك كونتي فوا البخي انيتير يعطينا المونطون 1,300,000 درهم. مفهوم. بالنسبه لي زونطري، لي زونطري غنشدو هادشي ها هو هذا غنكوبيه هنايا، يعني الكونتيتي 1000 4,375 كو والتوتال 4,375,000. نفس هادشي كنحطو، ما كنزيد ما كنقص. بالنسبه للتوتال، التوتال كنجمعو غير لي كونتيتي وكنجمعو غير لي مونطون. قلت لكم هاد لي برينيتير ما كيتجمعوش، راه ماشي ديما كتصدق هادي، ما كنجمعوهمش. جمعوا هادو خليها خاويه من بعد نقول لكم كيفاش تحسبوها. دونك جمعنا هادو 1250 وكنجمعوا هاد لي مونطون 5,675. هادشي اللي كندير صافي. هذا ما ديروهاش، نساو عليكم هذا ديرو بحال ما كاين صافي. دابا غنمشيو دوزيام بارتي لي سورتي و ستوك فينال. لي سورتي الكونتيتي ديال لي سورتي هما لي فونت. لي فونت لا كونتيتي فوندي، لا كونتيتي فوندي هي ها هي فوندي موا 800. دونك شنو كندير؟ راه كنكتب غير هاد 800 صافي. هاد 800 كنكتب صافي، هادشي الاخر ما كنكتبوش. عندك شي واحد يمشي يدير ليا هنايا هاد 6000 اللي كاينه هنا؟ نو، لان لي سورتي ما كيتيفاليوش بالبري دو فونت، كيتيفاليو باش كيتيفاليو بالكميب. هذا اللي كنحسب هنايا ماشي ديك 6000. هذا غنوريكم كيفاش كنحسبو، نساو عليكم هادشي. دونك غتكتبوا غير هاد 800 وتخلوا هادشي خاوي. مفهوم؟ هادشي اللي شرحت لكم دابا هو اللي غتكتبوا هادشي الاخر. دونك اول حاجه خاصني نجبد هاد ستوك فينال. ستوك فينال شنو كتقول لك القاعده؟ كتقول لك القاعده ان هاد التوتال اللي كيكون هنا خاصو نفسه يكون هنا، حتى بالنسبه لهذا حتى بالنسبه لهذا كلشي بس التوتال. توتال ديبي خاصو يساوي توتال كريدي. دونك هنا كيفاش غنجبد هاد ستوك فينال؟ كتقول لك القاعده بان ستوك انيسيال هذا زائد هذا راه كيساوي سورتي زائد ستوك فينال. دونك يعني ان ستوك فينال هو ستوك انيسيال زائد لونطري موان ستوك فينال. هي اللي جينا حسبناها هي تعطينا 450. دونك هذه هي ستوك فينال. دونك غنكتبوها، راه هذا زائد هذا عطينا 1250 حتى هذا 800 زائد هذا عطينا هذا 800 بنفس الطريقه. مفهوم؟ ولا شدو ديريكتومون هاد 1250 نقصوها من 800 تعطيكم 450 خصهم يكونوا مساويين. دابا كيفاش جبت هاد 4540؟ كنيفاليها بالكميب
فان دو بيريود. المهم على حساب حنا نخدمو دابا غير بالكمي فان بيريود لان مازال وصلنا لي ميثود الاخرين ديال ليفالياسيون دي ستوك. دونك لو كمي فان بيريود شنو كيساوي؟ كيساوي لا فالور دو ستوك انيسيال يعني المونطون زائد لا فالور دو زونطري يعني المونطون مقسوم على لا كونتيتي دي ستوك انيسيال زائد لا كونتيتي دو زونطري. دونك غنديرو نحسبوها. دونك لا فالور دو ستوك انيسيال هي 1,300,000 درهم. لا فالور دي زونطري 4350 4,375,000 درهم نقسمو على لا كونتيتي دي ستوك انيسيال 250 ولا كونتيتي دو سورتي دي زونطري 1000. دونك الا شفنا هادي تخرجنا 4540. دونك هادي 4500 درهم. ولا طريقه اخرى سامبل هي عاد تشدو هاد 5875 نقسموها على 1200 1250 تجبدوا هذا. ولكن من الاحسن الاستاذ تكتبوا لي هادشي. الاستاذ راه كيبغي انكم تكتبوا لي هادشي ما ديروش ديريكتومون لي كالكول مفهوم. دونك دابا فهمتوا كيفاش تجبدنا هادي. دابا هاد 4540 ان ايفالي بها اش البري انيتير ديال لي سورتي والبري انيتير ديال ستوك اني فينال. وهذا نفس داكشي 4540 نديرها هنا ونديرها هنا ونديرها هنا فهم. دابا غنجي نحسب هذا كيفاش كنحسب؟ غنشد 800 في 4540 تعطيني 3,632,000. 450 في 4540 تعطيني 2,043,000. دونك الا جمعنا هذه مع هذه تعطيني نفس داكشي غنلقاو داكشي مساوي. دونك هكا كان ايفاليي لي ستوك. ابخي السؤال الثالث نحسبوا الكود روفيان. Le coût de revient de réfrigérateur vendé. Donc, les réfrigérateurs vendés, كيفاش كنحسبهم؟ Le coût de revient. Le coût de revient toujours هو بالنسبة للانتربريز كوميرسيال هو le coût d'achat des marchandises vendées plus les frais de vente. Le coût d'achat des réfrigérateurs vendés plus les frais de vente. التكاليف ديال البيع. Donc, le coût d'achat des réfrigérateurs vendés ولا الكود d'achat دي مارشانديز فوندي فين كنجيبو؟ كنمشي سورتي ديال هذاك لانفونتير بيرمانون. هذا سورتي هادشي كلشي كنكوبيه. ها هو سورتي غير سورتي عفوا غير هادشي ديال السورتي هادشي ديال السورتي. دونك لا كونتيتي 800 كنديرها هنا. البري انيتير اللي هو الكميب 4540 كنديرو هنا في البري انيتير. والمونطون 3,630,000 كنديرو هنا. كنكوبي داكشي السورتي داكشي لي بري انيتير الكونتيتي المونطون ديالو كنكوبيهم فهم. من بعد الفري دو فونت. الفري دو فونت راه كيكونطو في المعطيات. شنو هما الفري دو فونت اللي عطاونا؟ قالوا لينا بانه لي ريبريزونطون كوميرسيو ريسواف 50 درهم لونيتي فوندي. يعني اول حاجه على كل انيتي تبعت كان واحد 50 درهم ديال لي فري دو فونت. 50 درهم كل انيتي. ها هي 800 اللي تباعوا كل انيتي عليها 50 درهم. دونك 800 في 50 درهم 40,000. زائد كاين واحد الفري دو فونت اخر. شنو هو البيبليسيتي. البيبليسيتي عطاونا المونطون توتال 24,000. ما عطاوناش انيتير عطاونا 24,000. دونك المونطون توتال راه غادي نديرو هنا. ها هو. واللي بغى يجبد المونطون بري انيتير راه يدير هنا 800 ويشد هاد 24,000 يقسم على 800 يخرج لينا. ولكن ما عندنا ما نديرو بها. دونك هنا شنو كنديرو؟ كنديرو لا كونتيتي فوندي. لا كونتيتي فوندي هي 800. ما كنجمعوش هادو كيما قلت لكم راه ما كنجمعوهمش. شنو كنديرو؟ كنجمعو لي مونطون. الا جمعنا لي مونطون عطيني 3,696,000. عاد كنقسمها على 800 باش يعطيني هاد لو كود روفيان انيتير اللي هو 4,620. دونك جبدنا لو كود روفيان انيتير. الكود روفيان دي ريفريجيراتور فوندي. دابا السؤال الرابع الريزلتا اناليتيك. الريزلتا اناليتيك باش نعرفوا واش هاد لي ريفريجيراتور اللي بعنا واش ربحنا منهم ولا ما ربحناش. شنو هو لو بروفي توتال ولا لو غان توتال ولا بينيفيس توتال. دونك شنو هو الريزلتا اناليتيك؟ الريزلتا اناليتيك هي شيفر دافير. دونك الريزلتا اناليتيك هي الشيفر دافير موان لو كود روفيان des marchandises vendues. Les marchandises qui mettent les réfrigérateurs. Donc, chiffre d'affaires moins le coût de revient des réfrigérateurs vendus. Chiffre d'affaires, chiffre d'affaires, voilà la quantité vendue, les 800. Fait le prix unitaire de vente. D'abord, yallah, on خدم بها 6,000. ثمن البيع 6,000 درهم. Donc, ثمن البيع 6,000 درهم. Donc, 800 في 6,000 عطاتني 4,800,000. دونك 800 في 6,000 اليونيتي اللي بينهم. لو كود روفيان هو هذا نيت هو اللي حسبنا هنا. دونك 800 4,620 3,696,000. دونك هنا كندير ناقص الفرق. دونك لا كونتيتي اللي تبعت هي 800 راه ما كنقص هادشي هي 800 تنقص لي مونطون
هذا ناقص هذا يعطيني 1,104,000. باش نجبد البري انيتير ديال الريزلتا اناليتيك كنشد هادي كنقسم على هادي. دونك 1,104,000 مقسوم على 8 ولا نشدو 6000 ناقص 4,620 دخلت لي هذا. دونك هاد 1,104,000 شنو كيمثل؟ كيمثل لو بينيفيس توتال، يعني شحال ربحت هاد لونتربريز كوميرسيال. هذا لو بينيفيس انيتير. نتمنى انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون هادي. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميش. ان شاء الله في فيديو مخر غنزيد لكم لو كا ديال لونتربريز اندستريال.